Oui سكان المملكة، اي اليوم غير الراحة والاسترخاء بصح تاع الحيوانات. هذيك الكلاب شا لهم؟ هادو حنا عندنا ما كاش اللي داير حبه كيما هادي في ال jardin تاعه. ها ما عندناش même pas les jardins، نطلعوا الضاله direct، بصح هما لا خدموها spécial للكلاب تاعهم. هادي لقطة واعرة بزاف. هذا شاري للقطوطة تاعه تليفونات با يتفرجوا فيهم، راهم عاجبيني كي راهم مريحين طالقين رواحهم يتفرجوا فيهم normal. قالك هو راه يتفرج MMA وهما راهم يتفرجوا Tom et Jerry. Tom et Jerry للقطوطة راه كيما MMA، القط يضل يدابز مع الفار. قالك القعدة عليك راه طالق روحه غاية، راه مريح كيما الشوابين اللي يريحوا في الجامع. متكي على يده، حط ال coude على ال genou. قالك منه هذا راه قاعد كيما القعدة تاع تكون في الصونة، هي كي قلت الحمان تطلق روحك كيما هكا، تولي كيما هكا غير مريح وحال كرهك. صياد راه في وجه راهم يبانو علامات الراحة والاسترخاء. هذا راه vrai فرحان كي راه برا. قالك كي راه ينقص ايب، تحسب من اللي زاد ما خرجش مسكين، راه مشتاق لبرا. بي هذا راه قاضبها خير منا كاع، طالق روحه يديروا له ماساج في كرشه. عليك الضحكة عليك راه vrai فرحان. عليك راه يزيد يتكسل ويطرق روحه غير بشوية. قنفود عايش معيشة الملوك، هادو راهم في الصونة يكمدوا قوايمهم. هذا حمام طبيعي، يا درا الماء كي راه يقطر له فوق راسه، مريح تحتها وطالق روحه. ايه خويا خويا، هنا وين تلقى راحة بالك هنا. هذه راهي راقدة فوق الماء ومرقدة ولدها فوقها، يا درا راهي مرقداته وهو راه طالق روحها غاية راقد فوقها، داير فيها confiance totale. هذا راه عجبني كي راه راخي روحه. كلاب دايما كي يكونوا هكا يقعدوا يبوجوا باه يلعبوا، هذا لا راه موالف بالماساج. هذا عليك ماساج في ودنيه في وجهه في راسه، راه عايش خير منا. هذا ياكل يشرب ساكن ويزيدوا يديروا له ماساج، حنا غير ناكلو ونشربو رانا عادة مدابزين مع السكنة. عليك كي راه يدير الله، هذا بنادم مهبول، سيد عنده خفاش راي كاريسيلا وطالق روحه كاع. عليك جناحه كي دايرين سبحان الله، خفاش حيوان vrai bizarre. ملك الغابة vrai مهبول تاع راحة واسترخاء. قالك كي يصيدوا وياكلوا موراها يقعدوا نهار غير راحة. بصح يا درا l'aura، يا درا يا درا الهيبة، كلي راه يحوس يبان واعر قدام الكاميرا، بصح راه vrai نعسان. عليك هذا وين راه مريح، بيدو دايرين فيه الماء وشوية ورد، راه يكمد فيه قوايمه. يعجبوك كيما يبوجو ما والو، يقعدوا عاقلين ويطلقوا رواحهم. شعره راه معمر البيدو، باينة راه منتفخ غاية. هذا هو المعنى الحقيقي تاع الراحة والاسترخاء.